اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء وارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. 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 اللهم إني ذكرتهم بالدعاء
فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. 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 اللهم إني ذكرتهم اللهم إني ذكرتهم بالدعاء. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي. اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي.
اللهم ارحم كل ميت لا يجد من يدعو له. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إني ذكرتهم بالدعاء فارزقني بمن يذكرني بعد موتي.